المعقودة نتاع اليوم خرجت تهبل، كي زدت لها واحد المكون قعدوا معايا تشوفوه، خرجت بزاف بنينه. واش نسحقوا؟ البطاطا نحطوها تغلي هكاك في القشرة نتاعها. المكون اللي زدت لها ال poulet هذا درت له الملح، فلفل كحل وفلفل عكري، ومن بعد قليته شوية نتاع الزبدة والزيت. donc حمرته bien bien، نقصت من النار خليته يتحمر، ومن بعد كي يتحمر نديروه في ال hachoir ولا تفتتوه بيديكم، mais بال hachoir خير. ومن بعد هذه البطاطا نقشروها هكاك سخونة وهكاك سخونة، il faut l'écraser، ما لازمش ديروها في ال hachoir ولا ب l'écrase-pommes de terre ولا ب la fourchette. ومن بعد زيدوا هذاك ال poulet، الثوم، القزبر، ما درتش المعدنوس انايا، ملح، فلفل كحل، ثوم بودره، شوية تاع الكمون وشوية تاع فلفل عكري. اللي يحب يزيد الفرماج، اللي يحب يزيد واش يحب يزيد، les épices اللي يحبهم يزيدهم. donc هنا نشكلو المعقوده نتاعنا هكا ونحطوها في فريجيدار. حطيتها هنايا في ال congélateur ما بين ما نوجد الخليط اللي نقلي به. هنا درت 4 مغارف تاع الفرينة، مغرفه صغيرة نتاع خميره الحلويات، و les épices اللي درتهم في الاول، ونزيدو الماء ونحركو. لازم يكون الخليط ماشي عاقد بزاف، ماشي liquide، donc normal كيما راكم تشوفوا في la vidéo هكا. وبعد نحطوا المعقوده نتاعنا في هذا الخليط، والزيت لازم يكون سخون والنار تكون فوق المتوسطة. لو كانت تنقصوا النار تنحلكم في المقله. donc تبعوا هذه الخطوات وان شاء الله تنجحوا فيها. شوفوا كيفاش خرجت، ما تحلت ما والو. et bien sûr تقدموها ب la sauce اللي تعجبكم ولا une petite salade. ان شاء الله عجبتكم الوصفة، الى اللقاء.